يا مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوهش بلايك والبارطاج، بارطاجيو باش يوصل هذا الفيديو للناس اللي محتاجين الكرا واللي بغى يشري. مرحبا والف مرحبا. الرقم ديالو موجود عنده في القناه. مرحبا بكم خوتي. عنده الديار غزلان كيحمقوه. جبرتوني غادي نوري لكم هاد الدار هادي جديده، باقي جديده غزاله. هادي الكرا كما كتشوفوا، هادي الطلعه ديال الدروج، داكشي جديد باقي غزال، داكشي نقي وغزال. هذا الصالون اخوتي كما كتشوفوا، فيه الفوطي في الزرق والميسا، وجا واسع غزال مرح كيحمق كما كتشوفوا. الدار غزاله كبيره وواسعه وجات على البحر وفريجه بزاف. هذه الكوزينه كما كتشوفوا، هذه البوطه فيها القشوع اللي بغيتو فيها. هذه النبيره ما عليكم عيد تسخروا تحطوا طيبوا. هذه البلازما في الصالون كما كتشوفوا. هذه الكوزينه فيها من كل خير كما كتشوفوا. هذا البالكون تيراسا جات على البحر، على الشارع غزاله كما كتشوفوا. شوفوا هاد التيراسا غزاله، هاد البلاصه غزاله. هذا البالكون يعني كطلل عليه على التيراسا غزاله كما كتشوفوا. البحر راه هو كيف كيبان لكم قريب، جوج الخطوات هانتوما في البحر. دنيا غزاله كتحمق، واحد الهدوء فيها غزاله كما كتشوفوا. هذا الصالون كما قلت لكم كيطلل على الكوزينه. هادو البيبان ديال البيوت كما كتشوفوا، كلشي جديد وكلشي غزال. هذا بيت النعاس غزال كبير تبارك الله غزال كما كتشوفوا. الطاقه كتطلل على الباتيو. الماريو فيها الماريو غزال كما كتشوفوا. هادو الملاطي فيها المخايط، فيها الصابانات كما كتشوفوا اخوتي. غزاله الثمن ديالها رخيص بزاف، 25 الاورو يعني 25 الف فرنك، 250 درهم، يعني واحد الثمن مناسب بزاف بزاف. اللي ما بغى يتبرع ويتمتع الخير كامل موجود كما كتشوفوا. هذا بيت النعاس ديال الدراري، طاقه هي كتطلل على الباتيو غزاله تبارك الله. الدار باقي جديده. مرحبا بكم والف مرحبا عند الاخ رشيد مرتيل. مرحبا بكم. نمره التليفون هي عنده في القناه ديالو تحت الفيديو في اسفل الفيديو كما كتشوفوا. هذا البانيو غزال مجلج تنسقف، وكاين فيه الكالينطادور الماء سخون وكلشي. مرحبا بكم والف مرحبا مدينه مرتيل، وشكرا. وما تنساوهش باللايك والبارطاج وشكرا.